أكو انتظري. أكو، أقول إنه بسبب هذا البرنامج تأثرت علاقتي بكنتي الوحيدة المحبوبة. أكو أمسكي هذا. جيد. أكو أعطني الملقط. خذ. أكو. أه. نعم. تعالي بسرعة، هيا أكو. سأعود حالا جان شان. أه. نعم أمي. نعم أمي، ماذا هناك؟ انظري أكو، السيدة في التلفاز تشبهك كثيرا. حقا أمي؟ جان شان، هناك امرأة تشبهني في التلفاز. ها؟ هذه مسابقة؟ أجل، انظري، هيا. لكنها سمينة. يقولون إن التلفاز يظهرك أسمل مما أنت. مظهرها اللطيف يذكرني بك وبلطفك أكو. ماذا هناك أكو؟ أنت الرابحة. نعم أنت الرابحة، حصلت على أعلى مجموع. يا هانينا، بطلة هذا الأسبوع في برنامج مسابقات أسمن امرأة رقم 14. ها؟ برنامج سخيف. أعلم أنني سمينة، لكن هذا ليس كافيا لتتركني. كل برامج هذا اليوم سخيفة جدا. هناك ضغط جوي منخفض يؤثر على جنوب البلاد ويمتد إلى الجنوب الشرقي. الاحتياطات للسلامة ضرورية في مناطق الخليج الياباني. أما عن الحالة الجوية اليوم غد فسوف يكون. سأعود لأكمل الخياطة الآن. ها؟ ها؟ أكو. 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 ما الذي سأفعله الآن؟ مرحبا، أريد رقم هاتف محطة التلفاز. مرحبا، أتحدث بخصوص البرنامج الذي عرضتموه منذ قليل، مسابقة أسمن امرأة. إنه برنامج سيء، ولما يفترض أن تكون السيدة التي تشبه كنتي هي الفائزة في البرنامج. ضيعت وقتي بالكلام معكم، سأكلم المدير مباشرة. هذا السخف. أكو مهلا، أرجوك انتظري. أكو. أقول إنه بسبب هذا البرنامج تأثرت علاقتي بكنتي الوحيدة المحبوبة. أرجوك لا تفهم الموضوع بهذا الشكل. أكو. أنا ذاهبة إلى منزل والدي الآن. لا تقولي هذا. هيا أكو، لماذا لا نأكل الكعكة التي أحضرتها البارحة؟ أكو تعالي. عزيزتي أكو، أريد أن أعطيك هذا، أرجو أن تقبليه مني. هذا لي أنا؟ أجل، إنه لك الآن يا عزيزتي، كان المفضل عندي أيام الشباب. شكرا. اليوم مهرجان الخريف، سيكون المهرجان رائعا، البسا لنذهب. أجل لنذهب. أكو، أرجوك جهزي ملابسي. حالا. انتهيت. جونيتشي، إنها تليق بك. حقا أمي؟ إنك وسيم جدا. أكو، ألا توافقين أنه يبدو كنجوم السينما؟ صحيح، ملابسك تليق بمهرجان الخريف، تبدو مدهشا. أنا وأنت لم نعتد ارتداء الكيمونو. أكو،
أمي كانت تلقب بجميلة الكيمونو. حقا؟ أنت تحرجني جونيتشي. أمي، أنا لا أجاملك، أنت أجمل من ارتدى الكيمونو. يكفي جونيتشي، أنت تمزح. لا أمزح، صدقيني. سأعدل لك اللياقة. شكرا. هذا جيد، لنذهب وإلا فاتنا الاحتفال الراقص. هيا أكو. ها؟ اذهبا وحدكما. ما بك يا حبيبتي؟ ألا أعجبك أنا أيضا وأنا أرتدي الكيمونو؟ لا بالعكس تماما، أنت تبدين جميلة. تجاملني؟ صدقيني إنها الحقيقة. حقا؟ أجل، تبدين فيه أجمل من أمي عندما كانت شابة، أليس كذلك؟ أهلا. هل أتيت مبكرا؟ لا، أتيت في وقتك. أين أمي؟ سبقتنا وذهبت مع السيد ساتو. حقا؟ هل نسبقهم يا عزيزتي؟ أجل لا بأس، سيلحقان بنا فورا. ألن يأتي أولادك؟ لا أعرف، قد نصادفهم. مرحبا آكو. مرحبا. لطيف رؤية العروسين معا. زوجي لن يأتي معنا، قال إنه سيعمل اليوم وهذه حجة كي لا يأتي، إنه لا يحب النزهات أبدا. ماما، لنذهب. حسنا، إلى اللقاء. وداعا. شان غزل البنات. الحلوى تسمنك. مع أنني أحبها. خذي أكو. لا شكرا. أكو، كنت أمزح معك، هيا كلي. أنت تحبينها. لا تقاومي، هيا أكو. أعطها لأمي. ولكن أمي لا تحب هذا النوع من الحلوى أبدا. تتحكم بشهيتها على عكسي، أليس كذلك؟ أكو. ها هما. سيد ساتو، تفضلي الحلوى. حلوى، لا بأس. أجل، أعطني واحدة. تبدو شهية، أنا أيضا أريد واحدة منها. هل تحبينها؟ أجل، أحبها كثيرا. رائع. يوم لذيذة. سآكل واحدة. آكو، تعالي. ستبدأ المسابقة الآن، هيا تعالي بسرعة. فوزك مضمون بالتأكيد يا عزيزتي، إنها مسابقة أجمل كيمونو. لكنني يا أمي. لا تقلقي، كوني جريئة. هيا لنلقي نظرة. حسنا. مسابقة الأكل. سأذهب الآن. لم أكن أعرف. مهلا أمي. أكو. مهلا أكو، انتظري أرجوك. لا تحاولي القول، إنني فهمت خطأ الآن. لا تكوني ساذجة، أنت جميلة لأنك ممتلئة، ستكونين أقل جمالا لو كنت نحيفة. صدقيني أكو، صدقيني. أنا جميلة؟ أجل، أنا آني ما أقول تماما حبيبتي. مع أنني سمينة؟ بكل تأكيد. لا تسمعي لأحد، كلي ما تشائين ولا تشغلي بالك. إذا سآكل غزل البنات، معكرونة، خبز، دجاج محشي. سآكل كل شيء.